واش la famille، السلام عليكم، مرحبا بكم عاوتاني فيديو جديده، مرحبا بكم ان شاء الله عاوتاني vlog جديد. اليوم كما كتشوفوا كاين اشتواء، الجو يا سلام هو داك. اليوم ان شاء الله غادي عاوتاني غادي نمشيو نديرو واحد الدوره، يعني ان شاء الله مجموعين. لذلك اخواني اخواتي، بلا ما نكفي لكم فاصل ونواصل. اذا اخواني اخواتي، قبل ما نبدا، يعني دائما تنقولها، اللي باقي ما تابوناش في la chaîne عندي تابونا. دائما كما تنعرفكم ديروا j'aime، ديروا des commentaires زوينين، يعني هكا باش كتحفزونا نبقى دائما نجيبوا الجديد. اذا بلا ما نطول لكم نبداو ان شاء الله على بركة الله. كنتسنى الطوبيس تجي دابا، après غادي نطلقوا باذن الله. اذا اخواني، وصلنا ل place Voltaire، يعني هنا اللي تسميو place Voltaire، وهذا غادي نمشيو نشدو ثاني طوبيس اللي هو في القدام ان شاء الله، باش نمشيو ان شاء الله للبلاصه اللي غادي مجموعين. تذكير، place Voltaire يعني واحد البلاصة معروفة عند المغاربه، هنا فيه بزاف بزاف المغاربه، يعني فيه بزاف المحلات ديال المغاربة والشلوح، يعني الدواء هنا مخلطه، يعني ملي كتكون هنا بحال كاين في المغرب، بحال كاين في زكان. اخيرا طلعنا، وصلنا لفوق. نمشيو دابا نديرو واحد الدورة في هذا المول، نمشيو لل centre commercial، نديرو فيه واحد الدورة الا ما بقيناش فيه الزحام، حيت ما كيدخلوش بزاف ديال الناس. دابا هادو دايرين la queue واقيلا، oui، دايرين la queue l'Action، donc غادي نمشيو نشوفو الا ما كاينش الزحام في Primark غادي ندخلو. donc هاد ال centre commercial فيه يعني بزاف ديال المحلات ولا جميع انواع ديال الشركات. كيستعدوا راس العام والاحتفالات. كما كتشوفوا كلشي كيدير la queue، يعني ممنوع كلشي، ما كيدخلش كلشي، يعني كتشد النوبه، كاينش الزحام، يعني ممنوع يدخلوا مجموعين، ما تيفوتوش واحد القدر ديال. الله يهديك، بارك الله البساله. voilà، هذه هي Primark. نمشيو نشوفو شي دورة عاوتاني. Alors كي قلت لكم، قال لك c'est obligé شد النوبه. وصلنا لل Primark، alors غندير واحد الدوره، شنو كاين؟ كاين voilà، يعني كما كتشوفوا كاينين اثمنه مناسبه. دابا هادي 12 اورو، قبيه مزيانه. Alors نمشيو لهاد الجهه، نمشيو عند القوامج. Voilà، دابا هادي 7 اورو، 7 اورو، يعني حاجة مليحة ورخيصه. هنا ال Primark فيه كيديروا اثمنه. Voilà، هذا النوع ديال الصباط 16 اورو. كيديروا اثمنه صراحة جد مناسبه. هنا ديال العيالات. Voilà، هنا ديال الدراري الصغار. 8 اورو. Alors غادي نمشيو لعند ملابس ديال الدراري الصغار. Voilà، هاد ال coin خاص ديال الدراري الصغار. Alors نمشيو عند الحوايج ديال البرد، بحال دابا مثلا دابا هادو الجاكيطه هادي واعره، 20 اورو، حاجة مزيانه. هذا الموديل الاول وهذا الموديل الثاني. Chers clients, votre avis nous intéresse. Partagez votre expérience sur www.accompagnant.fr et tentez de gagner jusqu'à 250 euros par tirage au sort grâce au ticket remis lors de votre passage en caisse. Merci et bon shopping chez Primark. هذا كيدير 23 اورو. نمشيو عند الصباط. 14 اورو، واعر زوين صراحة. Par rapport المحلات الاخرين كاين الفرق، كاين الفرق. دابا هذا حتى هو. Alors نمشيو tout droit ولا نشوف هاد الجاكيطة. هذه واعرة، 25 اورو. Voilà، هذه هذا coin خاص ديال les bébés. هنا les accessoires، شي ديال العيالات، داكشي ديال الماكياج وداكشي. Alors شو لهاد الجهه؟ انا actually واخا كاينه كورونا الناس تيجيو، شادين الزحام. نمشيو عند الرجال، نشوفو عند الرجال. Peut-être que j'ai dit pour une petite fille. Pas de pause, non-stop. غادي داي داي. C'est 25 euros. هذا تقريبا هو ارخص يعني شركة اللي كدير يعني الملابس هنا في فرنسا. Alors الا جيتي لهنا خصك النهار باش تقدر، حيت هادشي بزاف. Ouais, on va aller voir. دابا هاد السروال يعني 6 اورو، مزيانة. Les jaquettes. Chers clients, chers clients, afin de garantir la sécurité de tous, nous vous invitons à utiliser le gel hydroalcoolique. Gardez votre 8 euros. masque et respectez les distances de sécurité. Les membres du personnel sont à vous. اذا اخواني اخواتي، من بعد ما درنا واحد الدورة في بريمارك، يعني غادي نحبس الفيديو هنايا. الى مكان جديد، الى فيديو جديد، الى شركة جديدة ان شاء الله. بلا ما نطول لكم فقط الفيديو هذه، اذا تلقاو فيديو جديد ولا يتابع، حيت هذا فيديو طويل بزاف. راه كاين الفيديو الموالي ولا الحلقة الثانيه. يلا تهلاو فراسكم، السلام عليكم.